السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. أول خبر في هذا اليوم جورنال فير جاب عنوان السعداوي يتألق من جديد ويهدي الرجاء فوزا آخر. وتغلب فريق الرجاء الرياضي اليوم السبت بهدف دون رد على فريق أولمبيك أسفي في المباراة الودية اللي جمعت بين الفريقين ملحق ملعب مراكش الكبير. وخلصت مجريات الشوط الأول من المواجهة للتعادل بدون أهداف قبل ما ينجح الوفد الجديد على القلعه الخضراء نوح وائل السعداوي في احراز هدف المباراه الوحيد في حدود الدقيقه 25 من زمن الجوله الثانيه. وشهدت المواجهه اقحام جمال السلامي مدرب الفريق الاخضر وعبد الهادي السكيتيوي ربان اولمبيك اسفي جوج العناصر الاساسيه بفروقهم على غير محسن متولي وبين مالو غونغيطا النصور الخضر وايوب الصبار ووليد القعداوي المسفيويين. هذا موعد لقاء الرجاء الرياضي والفتح الرباطي برسم الجوله الاولى من البطوله الوطنيه. وفي تفاصيل الخبر وضعت لجنه البرمجه بالعصبه الاحترافيه لكره القدم برنامج الجوله الاولى من الدوري الاحترافي المقرر انطلاقته الجمعه 4 دجنبر المقبل. وقررت لجنه البرمجه باش يكون لقاء الرجاء الرياضي والفتح الرباطي هو ختام الجوله الاولى من البطوله الوطنيه بحيث برمجته يوم الاحد 6 دجنبر على الساعه 7:30. يشار ان فريق الرجاء غيحل ضيف على الفريق الرباطي بملعب مولاي الحسن قبل ما يستقبل جوج مباريات بالمركب الرياضي محمد الخامس بالدار البيضاء برسم الجوله الثانيه والثالثه مع سارع واتزم ومولوديه وجده على التوالي. حد سعيد النصور الخضر ان شاء الله للحفاظ على لقب البطوله الوطنيه اللي حققوا الموسم الرياضي الماضي. ارتياح كبير بالرجاء بعد عوده لاعب مهم للتدريب. وساد ارتياح كبير بالطاقم التقني لفريق الرجاء الرياضي بعد عوده المدافع الليبي سند ورفلي للانخراط في تدريب الفريق الاخضر. وجات نتائج الفحوصات اللي خضع عليها الورفلي وتبتات ان اصابه اللاعب ما كدعوش القلق وهو ممكنه من المشاركه في تدريب النصر الخضر امس الجمعه. ويواصل المدافع الليبي تدريبه بمركب الرجاء بالوزيس اليوم اذ ما رافقش فريقه المراكش لخوض المباراه الوديه امام اولمبيك اسفي. وكان سند ورفلي تعرض للاصابه مع منتخب بلاده بعد ما خاض مع المنتخب الليبي مباراتين غينيه الاستوائيه برسم الجولتين الثالثه والرابعه من التصفيات المؤهله لكاس افريقيا بالكاميرون. محمد الماغودي الرجاء كان الأجدر من الزمالك بلعب نهائي عصبة الأبطال الإفريقية. وفي التفاصيل تحسر الناقد الرياضي محمد الماغودي على عدم خوض فريق الرجاء الرياضي لنهائي دوري أبطال إفريقيا هذا الموسم واللي تجرى أمس الجمعة بين الأهلي المصري وغريم الزمالك وذلك بعد الظهور الغير مقنع اللي ضرب به هذا الأخير. وعبر محمد الماغودي على حزنه لإقصاء فريق الرجاء الرياضي من دور نصف النهائي وأكد أنه كان الأحق بخوض النهائي بدل الزمالك بحيث قال في تدوينه نشر على حسابه الرسمي بموقع التواصل الاجتماعي فيسبوك ازداد حزني على اقصاء الرجاء كان الاجدر باللقاء النهائي الذي ضاع بالتقفقيف في اشاره منه للخوف المبالغ فيه المدرب جمال السلامي اللي اساء تدبير اللقائيه بالرجاء والزمالك ملي تراجع الفريق للوراء مباشره بعد ما كان متحكم في مجريات اللقاء وسجل الهدف الاول عن طريق المهاجم الكونغولي بين مالو غونغيطا. لاعب جديد يقرر مغادرة الرجاء الرياضي. وقرر سعد الكحل لاعب فريق الرجاء الرياضي مغادرة الفريق والبحث على فريق اخر يلعب ليه الموسم الرياضي المقبل رغم ابداء جمال السلامي رغبته في الاحتفاظ به ضمن لائحه الفريق. ورجح مصدر خاص باش يكون سبب مغادره الكحل للرجاء هو رفض المكتب المسير اعاده النظر في العقد اللي كيربطو بالفريق الاخضر ومنحو جزء من مستحقاته العالقه اذ منذ انتقاله مع الوداد تماره ما توصلش من الرجاء باي مبلغ. وقال الصحفي محمد بن العودي ان الكحال وافق على البقاء احتراما لقرار جمال السلامي غير ان المكتب المسير لفريق الرجاء ما وافقش على الاستجابه لطلب اللاعب الامر اللي خلى سعد الكحال يقرر الرحيل على الفريق. ولعب الكحال الموسم الماضي 26 مباراه رفقه وداد تماره وشارك في تدريب الرجاء الرياضي وبعض المباريات الوديه بعد ما رجع للفريق. وقرر جمال السلامي الاعتماد عليه في الموسم الرياضي المقبل علما ان الكحال طلب تسريحه لفريق اخر لرغبته في الحفاظ على تنافسيته ولعب مباريات اخرى في الموسم الجديد الا ان مكتب الرجاء برئاسه جواد الزيات اكد لي رغبه السلامي في الاحتفاظ به ووافق على البقاء في الوهله الاولى الا ان رفض المكتب تحسين بنود عقده دفعوا للتفكير في الرحيل من جديد. اتصالات مكثفه من الرجاء لتاهيل السعداوي والهدهودي. وتلقاو اعضاء بالجامعه الملكيه المغربيه لكره القدم اتصالات مكثفه من مسؤولين سابقين من فريق الرجاء الرياضي كتربطهم بهم علاقات صداقه من اجل طلب تسهيل عمليه تاهيل مروان الهدودي ونوح وائل السعداوي باش يكونوا جاهزين للمشاركه مع فريق الرجاء في الدوري الاحترافي والبطوله العربيه للانديه البطاله بالاضافه لعصبه الابطال الافريقيه. واكدوا مسؤولي الجامعه ان وضعيه الفريق الاخضر جد صعبه الامر اللي يقدر ياخر تاهيلهم على اعتبار ان الفريق الاخضر الى جانب كثره النزاعات المحليه عنده ديون اخرى بالجامعه بسبب تكلفه باداء بعض العقوبات الماليه الصادره ضد الفريق من الاتحاد الدولي لكره القدم فيفا
فضلا على النزاعات بمحكمه التحكيم الرياضي الطاس. وكيحاول المكتب المسير لفريق الرجاء الرياضي توفير ملف حول الوضعيه الماليه للفريق لتقديمه للجامعه من اجل تاكيد اداء اجور اللاعبين وجزء من منح توقيعهم، بالاضافه لاستفاده خزينه النادي مبلغ 2 مليار سنتيم اللي كتخص انتقال بدر بانو للاهلي المصري، بهدف اقناع اللجنه ديال الرخص بتاهيل الوافدين الجديدين على فريق الرجاء الرياضي. الجامعه تشترط تخفيض اجور لاعبي الرجاء والوداد. وفي تفاصيل الخبر، طلبت لجنه مراقبه ماليه الانديه من فريقي الرجاء الرياضي والوداد تخفيض كثره الاجور للتخفيف من الازمه الماليه اللي كيتخبطوا فيها بحكم كثره الديون المتراكمه من النزاعات سواء المعروضه على الفيفا او الطاس. وكشف مصدر مسؤول ان اللجنه ذاتها حددت سقف الاجور كيتعين على الفريقين احترامه باش يتمكنوا من تسديد جميع الديون اللي فرضت عليهم باش ما تعداش كتله الاجور 70% من ميزانيتهم الخاصه. ووضح المصدر ذاته انه لا يعقل باش تكون كتله الاجور اكبر من مداخل النادي، حيث ذلك يؤدي لتراكم المستحقات اللي كتدفع المدربين واللاعبين للجوء للجنه النزاعات سواء التابعه للفيفا او الجامعه في حاله عدم التوصل بمستحقاتهم. وشار المصدر ذاته ان قرار لجنه مراقبه ماليه الانديه كيسري على جميع الفروق، لكنه خص بذكر فريقي الرجاء الرياضي والوداد بالنظر لحجم الديون المتراكمه عليهم من النزاعات. هذا اخر اجل للرجاء لتسجيل لاعبيه في اللائحه العربيه. وفي التفاصيل، مدد الاتحاد العربي لكره القدم فتره القيد بالنسبه للرباعي المشارك لنصف نهائي كاس محمد السادس الانديه العربيه البطاله بهدف اضافه لاعبين جدد لقائمتهم العربيه. واختار الاتحاد العربي انديه الرجاء الرياضي الاسماعيلي المصري بالاضافه للشباب واتحاد جده السعوديين انه مدد فتره القيد حتى 6 دجنبر المقبل بدلا من 30 نوفمبر الجاري كما كان محدد سلفا. وكيحق الفريق الاخضر اقحام صفقاته الجديده في قائمته بالبطوله العربيه قبل 6 دجنبر المقبل، وفي مقدمته الثنائي النوح وائل السعداوي ومروان الهدودي. وفي نفس السياق كتنتظر جماهير بطل المغرب ما غتسفر عليه الايام قليله المقبله من تعاقدات اضافيه لفريقها، علما ان الميركاتو الصيفي غيتسدل عليه الستار الاثنين المقبل. وفريق الرجاء مطالب بتاهيل اللاعبين بالجامعه قبل تسجيله في اللائحه العربيه. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم جورنال فير، في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه آرائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.